هذه كانت ناقصه. طلعات اصاحبي. اش بان لك؟ كاين واحد كاس Pro Max. هاك هاك اصاحبي. تفرجوا صافي. شوف جا عندكم هذا، شوف حطوا فلوسكم، حطوا شي لعيبة، حطوا لي كارطه وسيروا بحالاتكم. السلام الدراري، كنتمنى تكونوا مزيان. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نمشيو للشارع، غنديروا street magic، غنديروا شي خداع. المهم ما غاديش نقول لكم شنو درت، غنخليكم نتوما تكتشفوا. وال reactions اللي شفنا راه شي حاجة اللي بزاف، انا براسي تصدمت. المهم قبل هادشي كامل بغيتكم تنزلوا لتحت ديروا واحد ال subscribe وتفعلوا خاصية الجرس باش يوصلكم كل جديد، ونخليكم مع الفيديو. les cartes عاديين. بغيتك تقول لي stop وقت ما بغيتي، صافي؟ صافي. غنتي قول لي stop. stop. هز هاد الورقة، عطي عليها مزيان، وريها للكاميرا. غنعطيك les cartes وديرها في البلاصة اللي بغيتي، صافي. كاينه تما 52 ورقة، غديرها في البلاصة اللي بغيتي وخلطي الوراق مصين. دابا اشنو هو اللي غيخليني انا نجبد الورقة؟ هي انك تفكري فيها، حيت انا ما عارفش. دابا هذه وسيلة الكارطه باش درنا ال plan، وانما هي واحد الخدعه ديال قراءة الافكار. بغيتك تخيلي الرقم والرمز ديال الورقة، تخيليهم، تخيلتيهم؟ الا دوزت les cartes بهذا الشكل، واش عندي شي طريقه باش نعرفها؟ لا كدوز ما تعرفها. دابا انا شفتها ولا لا؟ ولكن لا زعما الا بقيتي كدوز غدوز الرقم وانا عارفه، ماشي انت. انت اللي غتعرفيها هكا. دابا انا غنجبد، دابا انا غندير واحد ال plan، حيت ماشي بهذه الطريقة. غنجبد واحد 5 اوراق، ما عرفتش واش معاهم الورقة اللي اختاريتي ولا لا. احتمالات، ها هما 5 ديال الاوراق، ياك؟ 1 2 3 4 5. دابا هاد 5 الاوراق، فهمتي؟ سرحي يدك، غنعطيك هاد النص هنا، صافي خليه. الا دوزتك هاد 5 قول لي واش معاهم الورقة اللي اختاريتي، الا ما كانش قول لي ما كايناش، صافي. 1 2 3 4 5 كاينه، صافي. خلي عندك كارطه كاينه مع هادو. شحال من ورقة عندي هنا؟ 5. 1 2 3 4 5، ياك؟ الا قلت لك غادي ناخذ الورقة اللي اختاريتي بلا ما تشوفيها، ما تقدريش تشوفيها، انا اللي غنشوف. راه خديتها دابا، صافي، شاده في يدي بالاماره انه بقاو هنا غير 4. وي الستة قلوبه، ياك؟ 6 انا كنشوفها دابا 6. انا غنقلبها، شتيها؟ واش تيقي الا درتها وسط les cartes؟ دوزي les cartes بحال هاك، دوزي ما بحال هاك. عندك انت، عندك انت، دوزي صافي بشوية عليك، حيت انا راه قلبتها ولحتها عندك، متاكد. دوزي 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 دوزي، غتلقاي ورقة وحده اللي مقلوبة اللي هي 6 قلوبه، شتيها؟ اش بان لك؟ ها؟ باش لاعب هادشي. اش بان لك؟ واش خفه ولا؟ شنو هادشي؟ خفه يد. شنو هادشي؟ خفه يد، ما كاين لا سحر لا والو. كاين اللي كيصحاب لي سحر. اش بان لك؟ هاك الكارطه. هذه كانت ناقصه. كنتي كدو معنا كنتي دير فمك، كنت كندوي كدير هنا. يلاه صح، شكرا. معايا شنو غندير دابا؟ عندي هنايا 2 وراق، ما عمرك شي خدعه بجوج وراق. ال magicien كيدير كارطه كاملة، فهمتي؟ ما كيديرش 2 وراق. انا جايبهم معايا هما. تشوف معايا دابا، سرح يدك. دابا اش عندي هنايا؟ عندي 4، داك الكون 4 هكاك. شوف سرح يدك كما قلت لك، غنعطيك هاد ال king، ياك؟ دير عليه ليد لابرا وسد عليه مزيان، سد عليه مزيان. دابا بعد شوية، بعد شوية نوريك واحد ال plan. دابا هادي شتا، ياك؟ شتا غندير لها بحال هكا غتولي king، فهمتي ال plan؟ هذا تولي 4 ولا شحال؟ واش يمكن؟ واش يمكن تولي؟ ورا هذا ال king راه يمكن تولي 4، ولكن راه ما يمكنش يعني. يلاه شوف شوف شوف، وريها الكاميرا. خدعه اخرى، شي خدعه اخرى هادي. اش بان؟ عاود عاود. ما يمكنش. كيفاش دابا انت شي بقى كنشوف. هرب لي خوك، الله يتهرب لي مرة. عاود واحدة اخرى. سير يلاه سير. تشوف، ركز معايا مزيان دابا، صافي. دابا جبت الكارطه كاملة، مزيان. انا نحاول نديرها بواحد الطريقة اخرى. ها انت شوف، بغيتك تهز ورقة من وسط كارطه اللي بغيتي. وتا عادي نشوفوها كاملين. تسعود، وريها الكاميرا. عادي دابا غادي نشد هاد التسعود هادي، شفتها ياك؟ ايه. غنحطها تحت رجلي انا ياك، بحال هكا. دابا عندي هنا واحد الورقة واحدة اخرى، هادي جات صدفة. هادي كحلة، هاديك في الاحمر. نعطيك التسعود هادي، سرح يدك، دير على اليد الاخرى وخليها عندك. دابا غنشد هاد التسعود هادي ياك، غتولي عندي هنايا اللي في الكحل، شفتها؟ ما يمكنش تكون هادي اللي كانت تحت رجلي. شوف طلعت صاحبك ما نسيتهاش. دابا واش يمكن ليا مثلا الكود ديالك عادي privé ديالك، يمكن حتى الاقرب الناس اللي كيكونوا قراب ليك ما عارفينوش ياك؟ ماشي كلشي. انا دابا اول مرة كنتلاقاو، واش عندي شي طريقه زعما باش نقرا لك الافكار ونعرف؟ ما يمكنش بلا ما نقولوا بزاف، غنخلي نطبقوا صافي. صافي عطيني تليفون، غادي نشوفوا بلي راه فيه الكود. بلاتي من هادي صافي غنبقى نوريك هادي. فكري في الرقم الاول فيه 6، ربما غيكون صعيب. فكري في الرقم الاول. اي رقم؟ الرقم ديال الكود الاول فكرتي فيه بلا ما نقول لك، حيت اصلا الاغلبية دابا الاغلبية كيديروا واحد، اغلبية. ولكن كتبان فكري في الرقم الثاني، عاودي بخاطرك. جوج. انت كتباني ليا غادية دايرها متابعه واقيلا. ثلاثة. لا كانت 4 راه صافي دايرها من 1 حتى 5 ياك، من 1 حتى 6. اش بان لك؟ كاين واحد كان برومات. هاك هاك اش بان لك؟ ما عرفتش. بان انه واحد الثاني راه تحل. كيفاش نيت؟ والله ما قلت لك شي حاجة. دابا نوريك واحد البلان اخر، شتي هاد الخاتم ياك؟ نحطوه هناك ما تيبقاش، فهمتي؟ دابا ندير ليه بحال هكا. عاود عاود عاود. دابا شوف، 1 2 كيخرج، فهمتي؟ ماشي يمكن تشدو بحال هكا ويطلع للصباع عاوتاني، فهمتي؟ دابا انا علاش؟ حيت اصلا صباعي انت صباعي اصلا صباعي. انا نوريك واحد الاشكال، ولكن شوف اش كندير بهم انا. انا ماذا؟ ياك باقي ما شتي والو. يلاه انت شوف معايا. دابا عندي هنايا واحد جوج ديال الكوين ياك، شتيهم عاديين، خليهم عندك. هز شي ورقة بوحدها هادي، وريها الكاميرا حتى هي، انا غنشوفها عادي، وريها الكاميرا صافي مزيان. دابا عطيها ليا ال ace. ها انت قرب واحد شوية، بغيتك تشوف هاد اللقطة. دابا هاد ال ace هذا غندير ليه بحال هكا ياك، شي. اذا ما بقاش ها اشنا يعني، ما كاينش الفوق وما كاينش لتحت. اشنا هي اللي جي خليها عندك. ال ace ما عرفتيش فين مشى. لا غادي نجبدوه بواحد الطريقة في شكال. هاد ال queen هادو ما بيناتهم والو، مقبلون انت هزهم عندك ياك. حط هذيك الجي هنايا هكا هكا. مقلوبة مقلوبة. دابا تخيل معايا الورقة اللي اختاريتي، تخيلها وسطهم صافي. كاين والو، غنحركها بحال هكا. بلاتي بلاتي. ها انت هاهي ساعة عادية. بلاتي قلبها. اش بان لك؟ باقي مساليتش، باقي مساليتش. غنشدها دابا ياك، شتا غنحطها وسط les cartes. كيف ما كتشوف ما كايناش الفوق وما كايناش لتحت ياك. غنشد دابا هاد ال queens هادو بحال هكا ياك، شتا. غتنزل الارض دابا، نزل الارض. ها قول شي حاجة لهاد المشاهدين. انت اش غتقول؟ انت اش غتقول اصاحبي؟ اش غتقول؟ ايوا تفرجوا صافي. شوف جا عندكم هذا، شوف حطوا فلوسكم، حطوا شي لعيبة، حطوا les cartes وسيروا بحالاتكم صافي. اذا وصلنا للاخر ديال الفيديو، كنتمنى يكون عجبكم وكنتمنى تكونوا استمتعتوا به. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ومفاجآت اخرين، وتهلاو لي في راسكم.